توصلوا بالجديد. نبداو على بركة الله. كما كتشوفوا عندي هنا السمك، عندي هنا نص كيلو، هنا زيت زيتون 2 معالق كبار، توابل كمون، تحميره، البزار، الكركم او الخرقوم والملح. غنخضروا ان شاء الله الطاجين بالجزر والبطاطس. كما كتشوفوا كنقطعوهم دواور هنايا. هنا كذلك البصل والطماطم دواور، قطعهم دواور، وواحد نص معلقه ديال الطماطم المصبره، وهنايا القزبر المعدنوس من بعد ما قطعتهم مزيان دوزتهم في المهراز مع شوية ديال الملحة والثوم. هنا كنزيد التشرموله، طبعا مغربية معروفه.